بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا رحمن يا رحيم. إذا السماء انفطرت. الله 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 الله. وإذا الكواكب انتثرت. الله الله الله. وإذا البحار فجرت. الله. وإذا القبور بعثرت. الله الله استجيب بالله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله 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 ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله أكبر.